وذلك صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم إنما أبو جهل إنما أبو طليب إنما أبو لهب بلال صلى الله عليه ولا يضر الله شيئا صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين